Est-ce que كان على بالك بلي jus تاع البسباس كاين منها؟ ارواحي نديروه مع بعض ونكتشفوا مع الخل البنه ونقول لكم est-ce que خرج بنين ولا لا. لا هدايا شفتو في les réseaux sociaux، حبيت نسييه. واش نحتاج؟ نحتاجو البسباس بعد ما نغليوه نحطوه في الخلاط ونديرو نص لتر ما كما كنتو تشوفوا في الفيديو، ونزيدو معاه يعني كاس ديال القارص تاع ام وليد، ونزيدو معاه deux boîtes yaourt nature. ونخلطو، نخلوه يتخلط. طبعا نزيدو السكر، السكر لازم يكون. نخلطو، انا سكر درتو مع الاخر كما تشوفوا، قسمت يعني باش ما يسيليش يعني الخلاط، يكون معمر لكم يخرج الشربات ولا ال jus اللي نخدمو. خليتو يتخلط كما تشوفوا، قسمتو en deux. ودرت السكر تاعي طبعا. شوفوا انا خلطت يعني وشفت يعني السكر، كل وحده كيفاش تحبوه، كاين يحبوه حلو بزاف وكاين يحبوه ماتي. انا قعدت نحرك ونجرب، هنا خرج لي يعني سوا سوا. ومع الاخر تحصلنا على هذا ال jus. ال jus يعني انا في اعتقادي انه يعني مليح، ولكن ماشي البسباس، yaourt nature بزاف يقاطع. من الاحسن كان ما درنالوش ونشربوه هكاك ونسيو. كان يعني البنه تكون ممكن تكون مليحة ولا اروع، mais ال yaourt nature غطى بزاف عليه و يعني في الاخير ما عجبنيش. هذا هو الراي تاعي، ونتمنى يعني الفيديو استفدتوا منه. نقول لكم تلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. ما تنسونيش بالصفحه ديالي. نقول لكم سلام.